لك بدكم حرية، حرية بدكم. هي خرب بيت قلبكم جبع، شو بدكم؟ بس لك شو بدكم؟ فهمونا من شان الله شو بدكم؟ كل شيء متوفر عندكم، كل شيء متوفر. يعني شو القائد شو عمل؟ عملكم كل شيء، بس انتو بلشتوا ترفسوا النعمة لانكم ما انكم عرفانين شو بدكم، شو بدكم؟ طرقات وفي تصور هاي انا قاعد عم انتظر الباص تبعي، الباص هلا بيجي، ليكو اجى الباص، اجى الباص، اجى الباص، يعني ناطر مثلي مثل غيري. هاي الباص شو ناقصني؟ شو ناقصكم؟ شو ناقصكم؟ انا ما عندي سيارة وما عندي شيء، باص قاعد مكان انتظر الباص، باص مثلي مثل خلق العالم، بركب مثلي، بطلع بكرامتي، بنزل بكرامتي. طب شلون بدي اعرف بدي اجي الباص؟ هاي لوحة، هاي لوحة موجودة، موجودة مشان اعرف شو الباص اللي بدي اركبه، وامتى بده يجي وامتى بده يروح. شو ناقصكم؟ بس حاجة بطل. هاي الطرقات، هاي شو بدكم طرق اكثر من هيك؟ طرقات نظافة، والله بامريكا ما في. شو بدكم؟ شو مشان الله فهموني شو بدكم؟ هاي قصر العدل، هاي موجودة، هاي حدائق، ها هاي كلها حدائق، هاي كلها حدائق. ممكن تفهموني ليش عاملين ثورة؟ فهموني مشان النبي، فهموني ليش عاملين ثورة؟ ليش يعني؟ إذا القائد بشار وأبوه حافظ عملكم كل شيء، بدكم حرية، بدكم شو بدكم؟ بدكم أمريكا تجي؟ بدكم إسرائيل تجي؟ لا والله حيرتونا. هاي باصات مز الجبل، باصات سوق الهال، باصات رايحين على حماة، على الحاضر، على الشرقية، على الحميدية، كلها موجود بأكابرية واقفين. هاي الساعة 1 بالليل، اختك بتنزل الساعة 1 بالليل تمشي لحالها، هون لحالنا الساعة 1 بتمشي لحالها بالليل، ما حدا بيحكي معها. هاي طرقات، شو هاي طرقات نظافة، قطافة، أكثر من هيك شو؟ مشان الله فهموني، أكثر من هيك فهموني، فهموني، لك فهموني. ها هاي واقفين بنص الطريق، ما حدا حكى معنا شيء، لا اجى امن ولا اجى مخابرات ولا اجى حدا انتكشنا ولا اجى قالنا وين هويتك. لسه قانون طوارئ، فضحتونا بقانون الطوارئ، يخرب بيت. شو بدكم؟ بدكم نلغي الطوارئ يعني؟ مشان مين بده، مين يشغلكم الكهرباء؟ ممكن تفهموني مين بده يشغلكم الكهرباء؟ قاعدين قاعدين، اتقوا الله يا جماعة، هاي بلدكم، هاي بلدكم، أمريكا ما بدها الخير لإلكم، ما بدها إياكم. والله بأمريكا ما في هالباصات، بأمريكا بيطلع الواحد هيك مقرفص قرفص على الواحد، بأمريكا بيقعد هيك هيك بالسرفيس. بأمريكا أنا بعرف بأمريكا، أنا بعرف. بعدين زبالة هيك هيك النشح بالطرقات بأمريكا، هيك هيك تمشي فوقك تسبح سباحة، تسبح سباحة بالنشح. شو بدكم؟ بس انتو شعب ما بيعرف مصلحته، انتو شعب ما بيعرف شو بده، لذلك بدكم تشيلوا القائد. بس ها رح يضل، عملنا هالشي كلياته، بدنا نتركه، بدنا نمسكه بسناننا، يعني هيك هيك بدنا نمسكه. شو بدكم؟ يخرب بيت قلبكم. بس sorry Mister محمود، this is not Syria, this is Malaysia. يه يعني عم نكون على الخبرية. والله والله مو سوريا يا هنادي. No, it's Malaysia. ايوه. نعم، عم قول ليش بدنا نشيله، عرفتوا ليش بدنا نشيله؟ فهمتوا ليش بدنا نشيله؟ قبل كل هالشي بدنا نشيله مشان شغلة وحدة، بدنا نشيله، بدنا كرامة قبل الأكل والشرب واللعب والطرقات والسرفيس والباص وكل شيء وكل شيء. بدنا كرامة، بدنا كرامة ياك يا بشار، بدنا كرامة. افهم، إذا عندك مخ تفهم، بدنا كرامة، مو وحدة حرية اشتراكية، كرامة، كرامة، مو كرامة تبعنا. هلا بيفهم بدنا كرامة، بيحط لنا نادي الكرامة أول شيء. لا، بدنا كرامة، كرامة هي تبع الإحساس، تبع الناس، تبع البشر. عرفت؟ سوريا شو بدها؟ بدها حرية، سوريا بدها حرية، سوريا بدها حرية.